Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bienvenue le biologiste. J'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui, je vais expliquer le test génétique pour Madame Naas. Donc هو test très facile, mais راح نشرحه لكم باش نحلوه مع بعضنا. نبدأ بسم الله. L'exo 1. Chez la tomate, la chair de fruit peut être rouge ou jaune. Une série de croisements a donné les résultats suivants. Donc عندنا هذا طماطيش بالعربية تاعنا نلقاو كولور تاعو rouge ou bien jaune. Donc هذا التابلو دو croisement الحالات اللي عندنا هيا نشوفوهم. بون عندنا تومات روج كي نديرو لا كرواسمون مع تومات روج واحدة أخرى يعطينا 150 روج، يعني جميع الاحتمالات خرجنا الكولور روج. في الدوزيام الروج مع الجون يعطينا 175 روج. في التخوازيام الروج مع الجون يعطينا 178 يكونوا روج و 80 جون. تقريبا النسبة جاية النص، هذه هي المادية 49% وهذه المادية 50%. الجون مع الجون يعطينا الاحتمال تاعها 168 جون، يعني قال احتمال جون. الروج مع الروج يعطينا 125 روج و 40 جون. دونك كان حاجة هذه تاع الماجيسكيل ومينيسكيل راها حاجة لغوية، يعني برك هي كي جات في البداية ما معناهاش زعما حاجة دومينو ولا ريسيسيف، ما تدوخكمش. لا كاسيو بوزي كالي لا دومينون، حنا نحوسو على الصفة السائدة هنايا. اي quels sont les génotypes des parents de chaque croisement pardon. Alors قبل ما نعرفوا l'allèle dominant et l'allèle récessif لازم نعرفوا لي كاركتير اللي عندنا في التمرين. دونك واش عندنا برك الكولور، يا اما يكون روج يا اما يكون جون، واحد منهم ريسيسيف وواحد منهم دومينو. ما عندناش كيما نقولوا الطوماط تكون ذابله ولا فراش، برك عندنا الكاركتير هذايا تاع الكولور. عندنا زوج احتمالات. داكور، كيفاش راح نعرفوها؟ راح نعرفوها برك من الطابلو، وديجا راني صارعت لكم هذا بالماركر. شوفوه هو اللي مادين منه الدليل زعما نقولوا تاع الدومينو. دونك كي يخرجكم كي يعطوكم دو كاركتير ديفيرون نديرو كرواسمون بيناتهم، الريزلتا تاعها توجور هي لاليل دومينو. كيما نقولوا حنا هذا روج، الروج هو الدومينو. على بالي ما تامنونيش وعندكم الحق، كيفاه عرفناها بلي الكولور روج هو لاليل دومينو؟ دوكا شوفوا حنايا عندنا دو كاركتير ديفيرون اللي يخرجنا توجور هو لاليل دومينو. دونك نديرو حنا انا قالطينه ماناش صحاح. اذا كان الكولور جون هو دومينو، يعني يخرجنا في الجينوتيب دو بارون هذا روج، يعني هو الريسيسيف. نديرو ار صغيره مينيسكيل ونديرو جون ماجيسكيل. باغ اكزومبل هنايا رانا درناها ليني بيور. دونك كي نديرو الطابلو دو كرواسمون معها يخرجونا جي ار جي ار جي ار جي ار توت لي في يخرجونا 100% جون، وحنا اصلا خرجونا روج. دونك هذه سيفو. نروحو للدوزيام نديروها مثلا راها ايتيروزيغوت، عندنا الروج ار ار اوبليجي تخرجنا دو ار باسكو راها ريسيسيف كيما رانا نقولوا، والكولور جون تخرجنا جي ار ايتيروزيغوت، يعني مختلفه في النمط الوراثي تاعها. دونك كي نديرو الطابلو دو كرواسمون يخرجونا نصها جون ونصها روج، معناها هذه ثاني رانا غالطين فيه. صاي معناها جون ماهوش الدومينو. انا راح نشوفو دوكا كولور روج. باغ اكزومبل لو كان نديروها بور زعما راها اوموزيغوت ار ار و جي جي، كي نديرو الكرواسمون يخرجونا قاعدين ايتيروزيغوت 100% روج كيما هذه الريزلتا اللي خرجتنا. دونك ار هي صحيح، معناها الروج سي لاليل دومينون والجون obligé كنا هو الريسيسيف. Deuxième question, quels sont les génotypes des parents de chaque croisement?
دوكا عندنا حنايا 5 كرواسمون، اشاك كرواسمون راح نديرو جينوتيب دي بارون. في الاولى عندنا دو طوماط اون لا ميم كولور، درناها كرواسمون خرجوا لنا 100% روج، دونك هذا راح يكون ار فوا ار. طابلو دو كرواسمون بيان سور راح يكون 100% روج، وراح يكون ليني بيور اوموزيغوت يعني متماثل لواقح. كيما نقولوا حنايا ماهوش هجين، ماهوش من سلاله هجينه. وفي الدوزيام انا اللي حكينا عليه قلنا ملي عرفنا بلي الغوج هو لاليل دومينون، دونك الغوج مع الجون عطانا 100% روج، راح يكون اوبليجي راح يكون هذا جي اوموزيغوت باسكو راه ريسيسيف، وهذا درناه بيور عدو اوموزيغوت ار باش يخرجنا في الطابلو دو كرواسمون يخرجنا 100% كولور روج كيما الاول، مي هذا راه ايتيروزيغوت. فهمتوا؟ هذا راه اوموزيغوت خرجونا كيف باسكو عندنا روج مع الروج، مي هذا ايتيروزيغوت كيما راه مبينينو في الطابلو دو كرواسمون. التروازيام عندنا كولور روج مع الجون عطانا 49% روج اي 50% جون، تقريبا هامش نص، ما نقولك وين راحت ل1%. هذه يعتبروها فاغي 6 وهذه فاغي 4 تخرج لكم 100%. الجون متفاهمين راح يكون جي، وهذا الروج باش ما نرجعش الحاله الدوزيام، وباش يخرجنا الكولور روج في اللي فيه درناها ار جي، درناها ايتيروزيغوت. في الطابلو دو كرواسمون خرجونا نصهم كولور روج ايتيروزيغوت ونصهم خرجنا كولور جون. هذه السهلة فيهم، قلنا جون مع الجون راح يخرجونا 100% جون، ما كان له نسحقوا قاع الطابلو دو كرواسمون، وراح يكون اوموزيغوت. في الدغنيير عندنا الروج مع الروج خرج لنا 75% لونهم روج وخرجونا 25% جون، دونك فيها راح نديروها ار جي مع ار جي، راح نديروهم مادامهم روج ما نديروهمش اوموزيغوت باش يخرجنا الكولور جون. دونك شوفوا هنايا في الطابلو دو كرواسمون خرجتنا وحده بيور، خرجتنا اوموزيغوت روج، وزوج خرجونا ايتيروزيغوت، وهذه كي نقولوا 1/4 في هذا الطابلو معناها 25%. دونك هذا هو ليكزو 1. نفوتو دوزيام اكزو. واش قالك؟ On connaît chez la belle de nuit Mirabilis jalapa 3 types de couleurs de la fleur. دوك عندنا هذه الزهرة نلقاو فيها 3 أنواع من الألوان، نلقاوها روج، rose ou bien blanche. Sachant que des fleurs roses croisent entre elles. عندنا دوك deux fleurs roses درنالهم croisement بيناتهم donne une F1 composée de 25% de rouge ou 50% de rose et 25% de blanche. Donc حنايا عطاتنا هذه النسب الكرواسمون بين هذا الغوز. Que peut-on dire sur la particularité de la transmission de ce caractère? donc حنايا راح نعرفوا شنو هي هذه الخاصية تاع انتقال الصفات الوراثية، راح نشوفوها. دونك هذا انا قريناها في الكور، هذا عبارة عن حاجة تحفيظها برك. بون لي بارون تاعنا عندنا دو فلور روز درناهم كرواسمون اونتريل، اذا اعتبرنا الجينوتيب تاع الغوز ار بي ونقولوا البلانش بي بي زعما مادي الماجسكيل البروميير لتر، روج ار ار. دونك جينوتيب ار بي كي نشوفوا لي كامات تاعها يخرجونا ار 50% ار و 50% بي، مادين النص من هذا. وكان نشوفوا البارون تاع هذا البارون نلقاو هذه روز جات من فلور كرواسمون فلور بلانش مع فلور روج. دونك كي درنا كرواسمون بيناتهم هادو الزوج خرجونا في الاف 1 هادو اللي كولا، خرجنا الروج وخرجنا الغوز وخرجنا البلانش. مالغري احنا عندنا برك الغوز
خرجونا الكولور الاخرين، ماشي كيما اللي شفناها لي قبل قلنا ليني بيور راح يخرج لنا كامل الغوز، مي هنا لا. هيا كي درنا الجينوتيب تاعها شفنا هذه ار بي. نشوفوا الطابلو دو كرواسمون تاعها. هنا راني ما درت والو، هنا راني برك درت واش قال في التمرين، درتها على شكل هاك شرح مليح، درتها كرواسمون شفنا بيناتهم، مي انا مازال ما لحقناش الاجابه اللي طالبين بها. دونك هذه عندنا ار بي تاع لي بارون كي نديرو كرواسمون بيناتهم باردون يخرجوا لنا ار وهنايا معناها روج. ار بي يخرج لنا روز، هنا ار بي ويخرج لنا بي واش معناها وحده خرجت لنا بلونش وحده خرجت لنا روج وزوج خرجوا لنا روز. دونك هذه اللي قلنا وحده ان كار وحده ان كار وحده ان دومي. وفي هذه الحاله واش نقولوا في انتقال صفات ترانسميسيون دي كاركتر، عندنا ميلونج معناها مختلطين، خلطونا كيما نقولوا حنايا يعود عندنا كولور روز فلور روج مع فلور بلانش خرجونا روز، ونقولوا عليها incomplètement ou plutôt partiellement dominant، c'est-à-dire absence de dominance، ما عندناش صفة سائدة على صفة الأخرى، خرجونا كامل الصفات ما كانش وحدة سائدة على الأخرى. دونك هذا هو التمرين. نفوتو dernier exemple. Chez les renards, une fourrure noire argentée est due à l'allèle B minuscule et le roi l'allèle B majuscule. Quelle est la proportion des différents génotypes et les phénotypes obtenus dans les croisements suivants؟ Donc هذا يتعلق عندنا ندرسو في الكولور تاع الفرو تاعو، نلقاوه في النوار ارجونتي داك اللون الكحل الفضي، ولا نلقاوه ذا اللون هذا المعروف تاع الثعلب، وعطاونا هذو الاحتمالات تاع الكرواسمون، وقالك اعطيني الجينوتيب والفينوتيب تاع الكرواسمون هذو. شوفوا لي زيتيديو باش ما يكونش الفيديو طويل راح نوريكم الكوريكسيون ديريكت ونبدا نكسبليكي فيه. داكور بيان. دونك عندنا هذا كولور نوار ارجونتي داروها لنا بي مينيسكيل، والكولور عطاهم لنا بي ماجيسكيل. دونك هذه دومينون هذا ريسيسيف، ما تدخلوش روحكم خلاص فريناها مع حكايه هذا. دونك نبداو في الكرواسمون هذو. البروميير قالك رو بور مع ايتيروزيغوت. الرو بور دوك عندنا هذا بور معناها سلاله نقيه، يكون اوموزيغوت يكون متماثلين، و ايتيروزيغوت ايتيرو جايه من ديفيرون زعما نديروها بي ماجيسكيل بي مينسكيل، درنا كرواسمون بيناتهم خرجتنا هذه النتيجه. واش معناها الاف ا هذا اللي خرجونا الجينوتيب تاع بي خرجتنا 50% والبي ماجيسكيل بي مينسكيل خرجتنا 50%. دونك قاعدين يخرجونا في الفينوتيب فورير غو، فهمتوا؟ مي هذه خرجتنا بور وهذه خرجتنا ايتيروزيغوت، يعني هذه حامله الصفه تاع الكولور نوار ارجونتي مي خرجنا اللون تاعها غو 100%. داكور. دوك نروحو للدوزيام، قالك ايتيروزيغوت مع نوار ارجونتي، عكسوها برك راح نديرو كولور نوار ارجونتي. دونك فوالا البارونت اللي عندنا باردون ايتيروزيغوت مع نوار ارجونتي. ايتيروزيغوت مختلفين ونوار ارجونتي مادامها ريسيسيف راح يكونوا متماثلين. درنا كرواسمون بيناتهم خرجونا بي مينيسكيل خرجونا نصها، و بي ماجيسكيل بي مينيسكيل ايتيروزيغوت خرجونا نصها. دونك هذا خرجنا الكولور تاعها 50% وهذا الكولور خرجنا 50%. باردون. دونك هذو خرجونا في الفينوتيب نصها نوار ارجونتي نصها رو. وفي التروازيام الدرنيا رو بور مع نوار ارجونتي. دونك حنا كيفاش نعرفوها الجينوتيب تاعها؟ رو بور راح يكون مادام قالك بور معناها اوموزيغوت، ونوار ارجونتي اوبليجي يكون اوموزيغوت. درنا كرواسمون بيناتهم خرجونا كاع ايتيروزيغوت بي ماجيسكيل بي مينيسكيل. دونك الفينوتيب يخرجنا فورير رو 100%. سيتو هذا واش كاين في التست جينيتيك. نتمنى تكونوا فهمتوني مليح. راني حطيت لكم السوجي مع الكوريكسيون تاعو في ما باج انستغرام، دونك اللي عنده كاش سؤال ولا كاش حاجه فوتها
يديرها ستوكاج راه يديرها في الكومونتير. اي بون كوراج.